شفت يا حبيبي، هاي ماما ما تحملت ودغري اجت. خليك عاقل حبيبي، راجع لك. اجيتي بالوقت. مفاجأة ما هيك سواش؟ كبرانين كثير، حتى صاير لكم شوارب. أنا عم بحلقهم مشان يطلعوا بسرعة. آغا مالك جوعان؟ النسوان جهزوا أكل كتير وعم يستنوك. لا مالي جوعان.